اشهدك يا رب يا رب يا الله. بص على راسي كثير. انتبه تبص كثير. شو اللي صار معكم اخي؟ كيف طلعتوا تحت الانقاض؟ كان على ظهر بناء من الطابق الرابع لما ضرب بشار الاسد. كان من الطابق الرابع نزلنا طلع عايش باذن الله. 4 طوابق والله 4 طوابق وهو عايش طفل. صار له ساعتين تحت الانقاض ويخش باذن الله تطلع شيء باذن الله شهر عمره شهر. يا الله ساعتين شغل ساعتين تحت الانقاض. هذا هو 30 يوم ممروض.